بينما تقع أحداث غير مبررة نعتبرها معجزة أو مجرد خطأ علمي، هنالك العديد من الأشياء الاستثنائية التي يمكن تفسيرها بالسنوات الأخيرة. كثيرا ما تحدث العديد من الكوارث الطبيعية في جميع أنحاء العالم. هنالك أحداث كارثية يجب أن تجعلنا نبدأ في التفكير بجدية في مستقبل كوكبنا. إليكم ظواهر طبيعية غريبة حدثت على الأرض. عاصفة البرد. ضربت عاصفة برد شديدة مصحوبة بأمطار غزيرة مدينة كورينثوس والمناطق المحيطة بها في عام 2018. بدأ البرد حوالي الساعة 4:30 بعد الظهر في قرطبة بالأرجنتين. في البداية كانت صغيرة وممتعة، ولكنها تغيرت بعد ذلك. بدأت حبات البرد الأكبر بحجم كرات التنس تتساقط من السماء حتى أصبحت ضخمة للغاية. افترض السكان المحليون أن البرد كان كبيرا، ولكنه انقسم جزئيا عندما سقط. هل يمكنك تخيل مثل هذا الشيء؟ لا يمكن لمثل هذه العاصفة أن تترك فجوة في سقف السيارة فحسب، بل يمكنها أيضا أن تدمرها على أقل تقدير. من الجدير بالذكر إن هذا يحدث أكثر فأكثر في جميع أنحاء العالم، حتى في البلدان التي لم يحدث فيها هذا مطلقا. على سبيل المثال، في 24 من فبراير في المدينة المنورة بالمملكة العربية السعودية مرت عاصفة مع هطول أمطار غزيرة وبرد بحجم بيض السمان. تعرضت المكسيك لعاصفة غريبة في الصباح الباكر تسببت في تراكم البرد إلى ما يقارب من 5 أقدام، مخلفة السيارات والطرق مدفونة تحتها، حتى إن السبل قد تقطعت ببعض الشاحنات وسيارات النقل بسبب العاصفة الجليدية المفاجئة. تم إغلاق بعض الطرق وتم الإبلاغ عن أضرار جسيمة، حيث ضربت الأمطار الغزيرة والبرد الكبير حوالي الساعة 1 صباحا يوم الأحد بالتوقيت المحلي. ووفقا للسلطات في المناطق الأكثر تضررا، اندفع البرد إلى المنازل، حيث عانى السكان لاستخراج ممتلكاتهم وسياراتهم. وذكرت وسائل إعلامية مكسيكية إنه تم تكليف أفراد الجيش وخدمات الطوارئ للعمل طوال الليل لتنظيف الطرق. نهاية العالم للطيور. وقع هذا التذمر الهائل في أوستن تكساس في الولايات المتحدة، وتسبب في إغلاق الطريق السريع. يمكن رؤية الطيور في البداية وهي واقفة، ولكن مع حركة المرور بدأت في الطيران فجأة. لقد انتشر السرب وملأ السماء وخلق صورا ظلية لا تصدق ضد الشمس. قال أحد شهود العيان الذين صوروا المشهد المذهل: لقد كنت في السيارة مع صديقي وهو يقود سيارته على الطريق السريع عندما بدأت أسراب ضخمة من الطيور تطير وتهبط على حافة الطريق السريع فجأة. كان على السيارات الخروج عن مسارها لأنه كان هناك الكثير من الطيور. كان المنظر رائع حقا، ولكن مخيف نوعا ما. بعد 3 أسابيع فقط تصرفت الطيور بشكل غريب في بلدة تشياهوا المكسيكية. لقد ضلت طريقها وبدأت تتقاذف وتسقط على الأسفلت. لا يستطيع العلماء تفسير سلوك الطيور في كلتا الحالتين، فما الذي قد يسبب سقوط مئات الطيور من السماء؟ يقول البعض أنها كانت فضائية، فيما يقول البعض الآخر ربما كان البرق أو تسمم ما، ولكن لم يكن هذا هو الوضع في تلك الحالة. التائبون. تعرف هذه التشكيلات الثلجية والجليدية بذور التائبين. كتب عن هذه الظاهرة لأول مرة من خلال تشارلز داروين في عام 1939. تحدث هذه الظاهرة في جبال الأنديز، وتكون على شكل شفرات طويلة رفيعة من الجليد
أو قطعة من الجليد الصلب باتجاه الشمس، تتراوح ارتفاعها من 2 إلى 4 أمتار. وطبقا لعالم الجليد الفرنسي لويس ليوبري، أن الظروف المناخية التي تؤدي إلى حدوث هذه الظاهرة هي انخفاض درجة الحرارة إلى ما دون 0 درجة مئوية، مما يؤدي إلى ارتفاع الجليد بهذا الشكل. سحب سبيراتوس تم إدراجها مؤخرا كنوع من أنواع السحب، وتظهر في أفق السماء المحملة بالغيوم، وتتقدم بسرعة كما لو كانت أمواج. أما عن شكل هذه السحب، على عكس السحب الأخرى التي عادة ما تكون مسطحة من الأسفل، فهو منحني رأسيا في الجزء السفلي منها، مما يجعل الأمر يبدو وكأنك تشاهد سطح البحر من أعماق المياه. على الرغم من شكلها، إلا أنها لا تأتي مسحوبة بالأمطار، ويعتقد أنها تتكون بفعل التيارات الشديد للرياح التي تتخطى سرعتها 2000 متر. تسونامي الجليد تمنحك العقارات المواجهة للشاطئ بعض المناظر الرائعة، سواء كان ذلك في فصل الصيف حيث تظهر الأمواج، أو في الشتاء عندما يتجمد كل شيء باستثناء لحظات زحف الجليد خارج الماء وشنه له هجوما قاتلا على منزلك وعائلتك. حسنا، ربما لا يسعى الجليد للتدمير عندما يأتي على الأرض في ظاهرة تعرف باسم تسونامي الجليد. تحدث الأمواج الجليدية عندما تقوم الرياح أو التيارات القوية بإجبار الجليد الموجود على سطح الماء على الهبوط على الأرض. تسمى هذه الأحداث بأمواج تسونامي الجليدية بسبب الطريقة التي تأتي بها على الأرض، لكن تعد الأمواج الجليدية أقرب إلى الجبال الجليدية منها إلى تسونامي. يمكن أن تكون القوة الناتجة عن الأمواج الجليدية قوية بما يكفي لضرب المنازل والأشجار والموانئ التي تقف في طريقها. في وقت سابق من هذا العام حدثت مواجهة جليدية على ساحل بحيرة وينيباغو، وقام جيم جيمستري بتصوير الحدث بكاميرا الفيديو الخاصة به. بالإضافة للتراكم في الفناء الخلفي الموضح في هذا الفيديو، تسلل الجليد أيضا إلى الطريق مما منع تدفق حركة المرور. حدثت هذه الظاهرة الغير العادية أيضا في بلدة فورت إيرس الساحلية في مقاطعة أنتاريو الكندية. إنه التسونامي الجليدي الذي بلغ ارتفاعه في بضع أماكن إلى 40 قدم حسب شهود العيان، لقد كان قويا للغاية حتى أنه حمل الأشجار ومصابيح الشوارع في طريقه. لقد لوحظ نمطا مماثلا في مناطق أخرى على طول البحيرة، بما في ذلك شاطئ هوفر في هامبورغ بالقرب من بافالو، حيث ارتفعت أكوام الجليد إلى ارتفاع 30 قدم. قال شالك شولتس أحد السكان المحليين لصحيفة أخبار بافالو: لأول مرة في حياتي رأيت مثل هذه الظاهرة على مقربة من منزلي بهذا الشكل. لقد ارتفعت الصفائح الجليدية طبقة تلو الأخرى مجتاحة كل شيء في طريقها. قام شهود آخرون أيضا بالمقارنة بين صوت تسونامي وصوت تحطيم قطار أو سيارة. الشقوق العملاقة. هل كوكب الأرض على وشك أن يتغير بشكل كبير؟ يبدو أنه نظرا لأن الحياة على الأرض تأخذ منعطفا دراماتيكيا نحو الأسوأ، فإن الكوكب نفسه يمر بتغيرات جذرية مؤخرا. تظهر الشقوق العملاقة أكثر فأكثر في أنحاء الأرض. هل تنقسم الأرض مرة أخرى؟ بداية من الهبوط الأرضية إلى الشقوق الضخمة، هنالك أحداث متزايدة في هذا الصدد في جميع أنحاء العالم. يعلم الكثيرون بشأن الصدع الضخم في أثيوبيا الذي حدث بدون زلزال، ويبدو أنه يشير إلى ولادة محيط جديد. لكن الصدع الأثيوبي ليس الصدع الكبير الوحيد في الآونة الأخيرة، وإنما ظهر آخر في بيروب بالقرب من بحيرة تيتيكاكا، ويبلغ عرضه أكثر من 100 متر في بعض الأماكن، وطوله 15 كيلومترا. في إيسلندا تختفي بحيرة بأكملها في صدع ضخم في الأرض. لا تحدث هذه الشقوق دائما بسبب الزلازل، كما أنها تظهر حتى في الولايات المتحدة. ففي تكساس ظهر صدع كبير إلى حد ما بعمق 50 قدم تسبب في جفاف بركة. يقول الجيولوجيون أن هذا الصدع هو عبارة عن مفصل في الأرض أضعف قبضته، مما يؤدي إلى انشقاق الأرض.
إنها علامة على شيء مهم للغاية يحدث داخل الأرض نفسها. أصبحت هذه الظاهرة إلى جانب الهبوط الأرضي أكثر شيوعا بشكل متزايد. لقد ظهر صدع مثير للفضول في ميشيغان في أكتوبر من عام 2010 يبلغ طول هذا الصدع أكثر من 600 قدم وعمقه 5 أقدام في بعض الأماكن، ولكنه يتوسع ويكبر الآن. يقال أن الحرارة تنبعث من داخله وترتفع في بعض المناطق من حوله أكثر من 15 قدما في غضون ثواني، كما تدفع الأشجار إلى الجانبين. لقد سمع أولئك الذين يعيشون في الجوار دوي انفجار ثم وجد الصدع. ظهور الصقيع. تعد هذه الزهور الرقيقة غير مألوفة بالنسبة للأغلبية، لأنها عادة ما تظهر على الثلج في المياه الباردة. تتكون من جراء درجات الحرارة المنخفضة دون رياح، قد يبلغ قطرها 4 سنتيمتر، وغالبا ما تبدو وكأنها زهور حقيقية. تحتوي هذه الزهور على الكثير من الملح، وهو الأمر الذي يفسر الشكل الكريستالي لهم أيضا. الحفر الغامضة. في عام 2014 بدأت حفر ضخمة في الظهور في أجزاء من سيبيريا. امتدت أحد الفوهات العملاقة في شبه جزيرة يامال إلى أكثر من 100 قدم، واكتسبت اهتماما دوليا وأثارت نظريات حول كيفية تشكلها. في العام التالي تم رصد العشرات من هذه الفوهات الغامضة على مقربة من نفس المكان. منذ ذلك الحين تمكن العلماء من التأكد من أن تلك الفوهة الغامضة لم تكن بفعل نيزك. إن التفسير الأكثر احتمالا حتى الآن هو انفجار التربة الصقيعية السيبيرية. تشير التقارير الأخيرة من الدائرة القطبية الشمالية إلى أن الميثان ينفجر فيتسبب في ظهور حفرة ضخمة، لكن العلماء ليسوا متأكدين تماما من أن هذه الحفرة هي بالضرورة نتيجة انفجارات أو حتى من أنها حديثة الظهور. يقترح مقال نشرته سيبيريا تايمز أن 7000 فقاعة غاز تحت الأرض قد انفجرت في يامال نتيجة ذوبان التربة الصقيعية. تتميز هذه المقالة الفقاعات الغازية الصغيرة عن الفوهات الهائلة في منطقة التندرة، لكنها تؤكد أن الفوهات الضخمة هي نتيجة انفجار غاز الميثان تحت سطح الأرض بفعل الاحتباس الحراري، إلا أنه أمر غير مؤكد مثل ما قال العلماء. في الواقع قد يكون عمر الفوهات آلاف السنين. قال السكان المحليون للعلماء إنهم رأوا ومضات ضوئية ساطعة على مقربة من الحفرة الغريبة. يعتقد معظم الباحثين أن ومضات الضوء هذه هي نتيجة انفجار غاز تحت الأرض، وبسببها تشكلت هذه الثقوب الغامضة في الأرض. تم دعم هذه النظرية من قبل علماء آثار مرموقين يدرسون سيبيريا والقطب الشمالي. على الرغم من ذلك يرفض العديد من زملائهم هذا الرأي، لأنهم يعتقدون أن الميثان غير مستقر الذي يمكن أن ينفجر من وقت لآخر. يقع في أعماق الأرض على عمق يزيد عن 650 قدم. أما تلك الثقوب التي تشكلت في شبه جزيرة يامال فهي ليست عميقة. بالمناسبة يصنف العلماء بحيرة بايكال على أنها أعمق بحيرة على هذا الكوكب، كانت قد تكونت بفعل الانفجار. نشأ هذا الافتراض نظرا لأنه أثناء استكشاف قاعدة بحيرة بايكال تم العثور على شقوق في القشرة، ومن المحتمل أن الميثان الغير المستقر الذي يعتقد أنه تسبب في ظهور الحفرة الغريبة كان متواجدا في البحيرة. هذا كل شيء لليوم أيها الأصدقاء. أي من هذه الظواهر أثار الدهشة ولفت انتباهك أكثر من غيرها؟ اترك تعليقا وقم بالضغط على زر أعجبني إذا كان موضوع اليوم قد نال من إعجابك. كذلك ندعوك للاشتراك معنا في قناة عشوائيات المسطر. نلقاكم بفيديو جديد. شكرا على المشاهدة. حماكم الله وإلى اللقاء.